السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم ياسين نجم. دونك في هذا الفيديو ان شاء الله نشوفوا تكست الاينمنت اولا تكست اولا بوزيسيونمون ديال لو تكست. اوكي، دونك عندي مثلا غنمشي نخدم مثلا على ليليمون او بيان الايتم ديالي الاول. دونك نصغر، نحاول مثلا نكبر فور اكزامبل الفوناتر، نقسم هكا باش ما نبقاش اشاك فوا النافيغاتور النافيغاتور انسي دو سويت. دونك غنشوف عندي لا بوزيسيونمون ديال لو تكست ديالي اون بوتستراب 4. اوكي، دونك لاحظوا معايا غنجي فور اكزامبل مثلا هنايا، مثلا غنجي هنايا فور اكزامبل غنجي لهاد الباراغراف باغ اكزامبل. مثلا بغيت ندير هاد لو تكست، مثلا بغيت ندير واحد لو تكست واحد لوريم فور اكزامبل، ندير مثلا كوم سا. اوكي، دونك نقص شويه من لو تكست. اوكي، ونجي نافيكتي ليه واحد لا كلاس، نافيكتي ليه واحد لا كلاس. دونك هادي شي باراغراف، دونك نحطها في باراغراف فور اكزامبل. دونك ندير بي وسط بي ماشي مشكل، اولا نجي ندير هادي في باراغراف وندير ليها كابي ونحطها كوم باراغراف كوم سا مارش مزيان. ونجي هاد الباراغراف هادي نابليكي عليها واحد لا كلاس، واحد لا كلاس اللي سميتها تكست جوستيفاي. تكست جوستيفاي. دونك لاحظوا معايا من غنجي لهنايا، لاحظوا معايا لو تكست كيعطيني جوستيفي. دونك الا حاولت نكبر او بيان نمشي للنافيغاتور ديالي حاولت نكبر، دونك لاحظوا معايا ان لو تكست ديالي كيعطيه واحد الفورما او بيان واحد الفونت كيكون جوستيفي كوم كوا بحال اون ديفينيسيون. دونك كيف ما كتلاحظوا ديال شي حاجه عندها علاقه بداك الارتيكل سا مارش جوستيفي فور اكزامبل. دونك هذه اول حاجه اللي هي لا كلاس ديالي تكست جوستيفي، كتعطيني لو دروا انني نافيشي لو تكست ديالي تيكون افايلبل. دونك لاحظوا معايا غنمشي ندير انسبكت اليمنت وغنمشي ونشوف لا كلاس شنو هما لي زيفي اللي كتابليكي هاد لا كلاس. دونك لاحظوا معايا غنمشي فور اكزامبل الاولى. اوكي دونك غنمشي لهنايا، غنمشي للتكست ديالي. لاحظوا معايا لا كلاس ديالي، دونك كيف ما كتلاحظوا كتلاحظ تكست الاين كتاخدها جوستيفي. اوكي، دونك كيما كنافيكتها بالسي اس اس كتاخد فونت فاميلي، كتاخد واحد الفونت ستايل، كتاخد واحد الفونت سايز. دونك ان انسومبل ديال لي ستايل كيطبقوا على هاد ليليمنت ديالي. اوكي، دونك هادي اول بروبرتي تعرفنا عليها او بيان اول كلاس اللي كندير لها اوفرلود من البوت ستراب ديالنا. سا مارش. مثلا باغ اكزامبل بغيت مثلا هاد التكست جوستيفي نجي مثلا نحيدها وندير تكست ليفت سا مارش. دونك ندير تكست ليفت. دونك لاحظوا معايا كيمشي وكيدير لي هاد الباراغراف ديالي هادي كيحطها في الليفت. دونك الا مشيت قلت له تكست رايت ها هو حطها ليا في الرايت، ولا بغيت نحطها في سنتر دونك نقول له تكست سنتر سا مارش. دونك تكست ليفت اولا رايت اولا سنتر. بيان سور هاد التكست في ليفت والرايت والسنتر كيتابليكا على جميع، دونك كيتابليكا على جميع اول فيو بورت سايز. دونك جميع لي سايز اللي كتافيشي لي دونك كيتابليكا عليهم هاد الشيء هذا. دونك بارفوا كاين اللي غايقول لي مثلا انا بغيت ملي نكون مثلا في السمول ولا اكسترا سمول، بغيتو يتابليكي يكون في السنتر، بغيتو مثلا هنا يكون في الليفت شي انسو دو سويت. دونك بيان سور تقدر تابليكي نفس لا كلاس دير تكست جوستيفاي سا مارش. دونك تقدر دير تكست جوستيفاي دونك اي باردون. دونك يعطيك هنايا ابليكي عليها لا كلاس يعطيها هذاك لو ستايل ديالها انسي دو سويت سا مارش. دونك يعطيها نفس لو ستايل. دونك الا جيت لهنايا وكبرت دونك يعطيها نفس الستايل اللي هضرنا عليه سا مارش. مثلا فور اكزامبل مثلا بغيت انا ندير ملي يكون هاد لو تكست ديالي في الفيو بورت ديالي اللي هو سمول ولا الميديوم ولا اللارج ولا الاكس لارج يابليكي ليا واحد السايز. دونك هذه بالنسبه للال دونك كتطبق على كل شيء. فور اكزامبل بغيت نقول ليه مثلا يكون سنتر ملي يكون في سمول. دونك لاحظوا معايا هو سنتر في سمول، ولكن نقدر نجي نقول له هنا تكست ملي وصل ليا الميديوم شنو يولي ليا؟ يولي ليا ليفت اولا ليفت فور اكزامبل. دونك لاحظوا معايا غنجي هنايا ها هو في السنتر. دونك هنا في السنتر دونك هنا نحاول نقلبها في السمول نجي لهنايا. دونك لاحظوا معايا كيف كيكون هنايا. دونك هنايا عندي ها هو ولا ليا في السنتر. لاحظوا معايا من غندخل انايا للسمول او بلا ندخل الميديوم لاحظوا معايا فين كيجيبها. دونك ميديوم
غيجيبها ليا في السنتر في الليفت ديال لاباج ديالي. لاحظتوا معايا هي في الليفت ديال لاباج ديالي سا مارش. هيا في الليفت دونك خدو غيدخل للسمول غيديرها في السنتر. دونك لاحظتوا معايا هو دخل السمول غيديرها في السنتر سا مارش. دونك نقدر نجي نقول له هنايا فور اكزامبل نقول له تكست ملي يدخل ليا في فور اكزامبل في الاكسترا لارج يديروا ليا مثلا في الرايت سا مارش يديروا ليا في الرايت. دونك لاحظوا معايا غنجي نقول له هنايا فور اكزامبل كوم سا ها هو دابا ليا في الميديوم فور اكزامبل وغيتابليكا لي بيان سور داكشي ديال الميديوم. دونك غيجيبها ليا في الليفت ها هي في الليفت، ولكن الا جيت درت كوم سا غيابليكا عليها الرايت دونك غيديها في الرايت. دونك سي تري سامبل. دونك هذه هي لا كلاس ديالي اللي كندير بها لا بوزيسيونمون ديال لو تكست ديالي في البوت ستراب. دونك الا بغيت نابليكي على جميع لي فيو بورت او جميع السايز يتابليكا عليه هاد الفورما او لا هاد البوزيسيونمون كنجي ديريكتومون كندير تكست تيري سنتر او لا ليفت او لا رايت او لا جوستيفاي. بغيت نبريسيزي دونك كندير تكست تيري سمول ميديوم ولا اكسترا لارج ولا لارج. دونك سي تري سامبل. نتمنى هاد لا فيديو تكون نتيجه ديالكم. نتلاقاو في لا فيديو الجايه. بيس عليكم.